تعالى لي بص، ممكن اديك اوبشن تاني، وش القهوه ممكن يعلى لحد فوق دي ربع سنتي، نص سنتي، اكتر من ده. فده لو انت عايز الشكل اللي موجود فوق قدامك ده، فصدقني انت هتضطر تلجأ للحاجات دي. مفيش قهوه طبيعيه بتطلع وش اكتر من 2 او 2 ونص 3 4 سنتي، ده لو انت ما سويتهاش اصلا. يعني طالما القهوه مستويه كويس مستحيل تطلع وش قدامك اكتر من ده، بس ممكن تطلع لك قوام بالستايل ده. فبالتالي انت بتشرب حاجه مستويه قوي، كريمي في بقك، فبالتالي انت بتهيألي مش محتاج لاكتر من ده. اما هتلجأ للمضروب، صدقني ما انصحكش لان عليه بلاوي.